السلام عليكم، مرحبا بكم على قناة تعلم اللغة الفرنسية. في هذا الفيديو غادي نتعرفو على واحد الرومون اللي هو لو ديرني جور دان كونداني، أولا آخر يوم في حياة أحد السجناء. هذا الرومون ديال فيكتور هوغو تنشر في 1829. نشوفو الفهرس ديال العمل في هذا الفيديو، نتعرفو على الريزيمي أولا الملخص، نتعرفو على لي تيم أولا المواضيع التي تحدث عنها النص ولا المؤلف، نتعرفو على لي بيرسوناج الشخصيات، et le cadre spatio-temporel يعني الزمكان الذي تدور فيه الأحداث. نبداو بالريزيمي. Le livre est l'histoire d'un homme qui a été condamné à mort et il raconte ce qu'il vit pendant les dernières semaines de sa vie. Nous ne savons ni le nom de cet homme ni ce qu'il a fait pour être condamné à mort, mais nous pouvons comprendre et vivre avec cet homme ce que veut dire être condamné à mort. Il nous raconte sa vie en prison, nous parle de ses sentiments, peur, espoir, de sa famille, sa fille, sa femme et sa mère. Il raconte aussi quelques souvenirs de son passé et cesse d'écrire quand arrive le moment de l'exécution. ما معناه أن هذا المؤلف كيتحدث لنا على لي سونتيمون أو الأحاسيس ديال واحد السجين في اليوم الأخير ديالو على قيد الحياة. يحدثنا عن الشعور ديالو ما بين الآمال وما بين الخوف. يحدثنا كذلك عن عائلته، يعني بنته وزوجته وأمه، وعن بعض الذكريات، ذكريات الماضي بالنسبة له، وذلك كله داخل زنزانة السجن. نفوتو نشوفو لي تيم. عندنا لاباندومون اللي هو الحكم بالإعدام، اللي هو التيم الرئيسي أولا الموضوع الرئيسي داخل المؤلف اللي هو لاباندومون، يعني الحكم بالإعدام ديال السجين اللي هو الشخصية الرئيسية واللي هو لو ناراتور. عندنا لا بور الخوف، عندنا لا هين الكراهية، لا ريليجيون كذلك يعني الإيمان ديالو والاعتراف ديالو، زائد أنه ذكر أنه كاين شخصية ديال البخيتر اللي هو رجل الدين وما إلى غير ذلك. كاين لا فيولونس كونتر لي بريزونيي، العنف ضد السجناء، التعرض بعض الحراس وما إلى غير ذلك. وكاين لانجستيس إلى جستيس، يعني العدالة ولا عدالة. وهذا التيم الأخير يعني هو تيم كبير، يعني كاين اللي غادي يحسب بأن لاباندومون هي داخلة في لاجيستيس، وكاين اللي كيحسبها انجستيس، يعني داكشي على حساب لو ليكتور أولا المتلقي كيف ما كان غادي ينحاز لواحد الفئة. نفوتو ونشوفو لي بيرسوناج ونبداو بلو كونداني. On ne sait pas quel crime il a commis, pourtant il n'est pas perçu comme un monstre. Il vit atrocement l'attente de son exécution. Il a très peur et il voudrait être sauvé par la grâce des rois, mais il sait que cela est impossible. Il semble s'être repenti pour ce qu'il a fait, et les gens sains et forts. Il a une bonne éducation. Il dit que pour lui le temps passe plus vite que pour les autres. Il n'est pas la folle. Il ne l'aimera jamais. Et lui-même n'a jamais aimé voir tuer un condamné à mort. Il aime sa fille Marie et il est très préoccupé pour son avenir. يعني هاد الكونداني اللي هو الشخصية الرئيسية، كما قلنا ما مذكورش الاسم ديالو وما مذكورش الكريم أو الجريمة
التي اقترف اللي مذكور هو أنه محكوم بالإعدام. كاين بورتري فيزيك من ناحية أنه واحد الإنسان ذو صحة جيدة، عنده مثقف وما إلى غير ذلك. كان ينتظر العفو الملكي رغم أنه الآن ذلك مستحيل. كان يحب ابنته كثيرا. إيكوا دوطخ كان يكره كما قلنا العين، كان يكره لافول أولا السبيكتاتور اللي تكرههم، اللي هما كيجيو يتفرجوا في واحد العملية ديال حكم الإعدام، أولاد الإعدام يعني كيجيو يتفرجوا وهو كيكرههم. وهو كما قلنا الشخصية الرئيسية ولو ناراتور ديال هاد الغموض. نفوتو نشوفو بيرسوناج آخر. ولا هنايا كاين لي ريبريزونطون دو لا سوسيتي. عندنا لي جيج، لي ماجسترا، لو ديريكتور دو لا بريزون. Ce sont des représentants de la société. Pour eux, une exécution est une chose banale qui doit se dérouler dans les formes. يعني القضاة ومدير السجن وما إلى غير ذلك، هادو كيعتبروا أن حكم الإعدام ولا مثل هاد الأحكام كتنطبق ما هي إلا تطبيق القوانين. نفوتو ونشوفو بيرسوناج آخر اللي هو البخيتر. Il est détaché dans ses rencontres avec le condamné. Selon le protagoniste, ce prêtre dit seulement de façon machinale ce qu'il dit habituellement avec les condamnés. Le prêtre أو القس أو الراهب أو رجل الدين كانت عنده واحد العلاقة يعني مع الشخصية الرئيسية، واحد العلاقة يعني متنافرة إلى حد ما، لأنه كان كيعتبر السجناء كيف وما سواء وما يتخذ القرارات والتعليمات بدون استعمال أو بدون حضور العواطف. نفوتو ونشوفو لي جولي. Quelques-uns sont gentils avec lui, d'autres ne le sont pas. Il y a des jolis qui parlent avec lui, ils lui demandent beaucoup de choses, et d'autres qui le traitent comme un animal. هادو الحراس ديال السجن كاين اللي كانوا كيعتبروه إنسان وكيتعاملوا معاه بشكل جيد، وكانوا اللي كيعتبروه بحال الحيوان، يعني ما كيديفالوريزيوه، يعني ما كيعطيوهش واحد القيمة. نفوتو نشوفو ماري هي la fille du condamné. Il a 3 ans, son père lui avoue un amour absolu. Mais il ne reconnaît pas son père, il est persuadé que son père est mort. ماري هي البنت ديال الشخصية الرئيسية، عندها 3 سنين. الأب ديالها كان كيبغيها بزاف، لكنها هي ما كانت تظن أن أباها ميت. فوتو ونشوفو لا فول ولا الجماهير. compatissante et cruelle à la fois. Il assiste à une exécution capitale comme un spectacle. C'est la société qui veut voir tuer cet homme. La foule est très nombreuse. Il va assister à un spectacle, celui de l'exécution de la peine capitale par la guillotine. يعني هادو هما الجماهير اللي كيجيو يتفرجوا واللي تحدث عنهم الراوي أولا الناراتور أولا الشخصية الرئيسية اللي هو السجين، تحدث عنهم بكره لأنه كيكره أنهم يجيو يتفرجوا على أحكام الإعدام. نفوتو ونشوفو لا فام إي لا مير دي بريزونيي، يعني الزوجة ديالو والأم ديالو. elles ne sont pas décrites, mais ils sont cités en référence à la souffrance, à la peine indirecte que l'on fait subir aux membres de la famille du condamné à mort. ما وصفهمش بزاف، لكنهم كانوا كيعانيو يعني
لأنهم أقارب ديال واحد السجين محكوم بالإعدام. نشوفو le prisonnier de la conciergerie. Un homme de 55 ans qui a partagé la cellule du narrateur à la conciergerie avant d'être transféré à Bicêtre. Il est condamné à la peine capitale et le fils d'un ancien condamné à mort. يعني هذا واحد السجين كان شارك معاه واحد الزنزانة في لا كونسيرجوري، هو أيضا محكوم بالإعدام، وأبوه أيضا كان محكوما قبل ذلك بالإعدام. كان l'Espagnol, le premier amour du narrateur. الأوصاف ديالها صاف بوبغين et avec longs chevaux et grands yeux. Le narrateur l'appelait affectueusement Pepa. يعني هذه واحد لافام إسبانية كان يحبها السجين، وذكرها من ذكريات الماضي. كان يعتز بتسميتها بيبا. نشوفو كادر سباسيو تمبوريل، الزمكان الذي تدور حوله الأحداث. عندنا لو طون اللي هو 500 ميل اي بريسك 600 ميل، يعني لا ديري اللي دارت فيها الأحداث ما بين الحاضر وما بين الباسي أو لي سوفونير اللي كان كيتحدث عنهم، يعني جيسكا الحكم بالإعدام. عندنا لي ليو ولا الأماكن، كاين بيسيتر، كاين لا كونسيرجوري، وكاين لوتيل دو لا فيل، لوتيل دو فيل. هادو هما لي ليو اللي دازت فيهم الأحداث. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الدرس، بعد ما ذكرنا التلخيص الشامل ديال هاد الغومون ديال لو ديرني جور دان كونداني. ذكرنا لي طيم أو المواضيع التي تحدث عنها النص ولا المؤلف. ذكرنا الشخصيات الرئيسية، وذكرنا كذلك الزمان والمكان ديال هاد الرومون. وبهذا كنكون وصلنا لنهاية الفيديو، على أمل اللقاء بكم في درس جديد وفيديو جديد. وما تنساوش ديروا اشتراك وتبارطاجيو مع الأصدقاء ديالكم باش تعم الفائدة. ومع السلامة.